السلام عليكم ورحمة السلام الله عليكم تعالى ورحمة الله وبركاته. تعالى وبركاته. مبروك هاد خوت اليوم الخير بغينا الخوت اللي نهضروا طاح، على الحمد لله. الشتا راه سبات والبرد كاين الحمد لله، ولكن البرد راه غنحاربوه بالشانوج. ها هو الشانوج، هو هذا الخوت معروف وغني على التعريف. الشانوج والشيح، هاد جوج حوايج راه ضروريين، خصهم يكونوا في الدار هاد الايام هادو. راك حاربوا البرد كما تحاربون العدو. البرد راه عدو الخوت. الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على البرد. خصنا نحاربوا البرد باش ما كان باي طرق. الحمد لله راه ربي عاطينا كل شيء موجود عندنا. الشيع والشانوش، هاد جوج حوايج راه مهمين هاد الايام هادي. البرد اخص البرد، كحبه، سيلان الانف، سخانه، جميع النزلات ديال البرد راه يهنيوك منهم هاد جوج حوايج الخوت. راه مجربين ومؤكدين والناس راه عارفين. المهم الشانوج راه معروف، الحبة السوداء راه معروفة وغنية على التعريف، العالم كله تيعرفها، ماشي غير حنا عندنا في المغرب، راه كاينة موجودة في العالم كله. هي تكون طحنها واحد شوية، طحنها في المهراز. اللي عنده مولينيكس يطحنها في مولينيكس، اللي ما بغاش انا كنفضل نطحنها في المهراز. كتعجبني الحاجة تكون يلاه مطحونة بالمهراز طبيعية، ماشي بحال المولينيكس. معايا القى بحال هادي. تبعوا معايا الله يرحم الوالدين واحترموا المقادير. راه اهم حاجه في هذه الوصفه هما المقادير في العشوب كلهم. اهم حاجه في العشوب هما المقادير. احترموا المقادير الله يرحم الوالدين. معايا القضيه الشيح، تبعوا معايا الله يرحم الوالدين. شفتوها معايا القى صغيره. الشيح مطحون، هو ماشي مطحون كاع، ديك غير كارم بالعويدات ديالو بالورق ديالو بكل ماليه. هو الشيح معروف. كدير معلقه في كاس، كتخوي عليها الماء طيب، صافي، وكتخليها تيبرد. كيطلق داك الشيح، كتصفيه في كاس اخر وكتشرب مع الشانوج. معايا القا ديال الشانوج، هانتوما كتشوفوا معايا القا بحال ما هكا. معايا القا صغيره متكونش عامره بزاف، كتلوحها في فمك وكتشرب عليها كاس ديال الشيح. انا غادي نوريكم الطريقه واخا الشيح باقي سخون. المهم انا غادي نصفي، غندير كاس اخر وغنصفيه، غنزيدو شويه الماء بارد ونوريكم الطريقه. ديرو الصفايه في كاس اخر وكتصفيوه. ساهله الطريقه. انا صفيت غير هاد شويه، بغيت نزيد مع الماء بارد، بغيت نشربو باش نوريكم الطريقه. والكاس متنساوش تغطيوه، ديما ديرو فوق منو شي طبسيل باش داك البخار يرجع فيه ما يخرجش. البخار تا هو راه مهم. المهم انا درت لكم هاد التجربه، بغيت غير نوريكم. ها هو زدت فيه شويه الماء بارد. دابا غادي نشربو مع هاد المعلقه ديال الشانوج مطحون، كتلوحها في فمك ديريكت. طريقه ساهله وبسيطه، صافي، وكتشرب عليه داك الكاس ديال الشيح وبالصحه والراحه. والله يجيب الشفاء. هذا هو الدواء ديال البرد، احسن دواء ما كاين في العالم، معترف به العالم كامل. هاد الدواء هذا راه ضروري خصو يكون في الديور عباد الله. راه مهم وحوايج بساط ورخاص، راه مكاينش شي تمن غالي. درهم ديال الشيح كيعطيوك فيها قاعط عامر. 2 دراهم ديال الشانوج هو كيعطيك فيه قاعة، تبقاو عندك سيمانة 15 يوم في الدار. المهم داكشي راه رخيص، راه مكاينش شي. الا بغيتي تزيد تكمل الوصفة زيد عليهم 3 الحبات ديال الثومة. الثومة راه مهمة حتى هي الخوت. انا كاين الناس اللي ما كيقدروش على الثومة، ولكن هاد جوج حوايج الشانوج والشيح راه كافيين. غير هو اللي بغى يتهنى بمرة من البرد يزيد معاهم 3 رويسات ديال الثومة. 3 رويسات كتقبهم بفورشيطة ولا بشي قطيب ولا شي حاجة، كتقبهم وتلوحهم فمك وتشرب عليهم الماء. طريقة ساهلة وبسيطة، صافي كتشربهم بخير وعلى خير. كتخرج للزنقة واخا يكون التلج كيطيح والله ما تسوق ليه. انا الخوت راه عندي موطور، عندي تريبورتور، كنركب على الموطور يوميا، ولكن هاد الحوايج هما اللي نافعيني. الشيح والشانوج
هادو جوج حوايج راه ما خصهم يخطاو حتى شي دار الخوت، ضروري خصهم يكونوا في الدار، بحال لا عندك فرماسيان في الدار الا عندك هاد جوج حوايج. هما التومه راه ضروريه حتى هي. التومه راه كاينين وصفات اخرين مع الزيت العود غادي نوريهم لكم ان شاء الله. غير المهم انا هاد الوصفه هادي راه كنفضلها وكتعجبني مزيان، راه مهمه بزاف. الناس اللي جربوها راه من اول نهار ديالك تجربها راه ما تبقاش تفرق عليها. سي اول ما تجربها ما عمرك تبقى تفرق على هاد الوصفه هادي، وساهله وموجوده ورخيصه تشري، راه كلشي كاين، ما حتى شي حاجه ما غتوحل فيها، راه تصيفط غير الدري الصغير للحانوت يجيبها لك. الشانوج راه معروف وغني على التعريف، مكاينش اللي ما تعرفوش، الشي حتى هو كذلك. والثومه راه معروفه، الثومه راه موجوده في اي دار. غير المهم هاد الحوايج خصهم ضروري يكونوا، راه قالك حاربوا البرد كما تحاربوا العدو. البرد راه عدو الخوت، راه سينا الألف الكحبة، راه جميع النزلات ديال البرد راه غيهنيك منهم هاد جوج حوايج هادو. غير جربوهم، راه الا جربتيهم راه ما عمرك تفرق معاهم هاد الحوايج هادو، راه مهمين عباد الله. انا تنقولها وقلبي تيحرقني، انا اللي عارف المنافع ديال هاد جوج حوايج هادو. انا كاين نهار اللي كطيحني الكحبه بالنهار، ما كان في نهاري ديك الليله كنضرب ديك المعلقه وداك الكاس ديال الشيح الغد ليه بحال كنت كنكذب. حتى شي حاجه ما كتصبح فيا، لا سايله لا الالف لا كحبه لا حتى شي حاجه. الحمد لله ربي راه عاطينا كلشي، خصنا حنا ننتبهوا ونردوا البال. راه موجود العشوب تبارك الله، راه كاينين حوايج بساط كاع ما كينتبه ليهم بنادم، هما راه فيهم شي منافع كثيره. بالاخص هاد الشانوج هذا، راه اش غادي نقول لكم، راه بزاف ديال المرات 99 اللي ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم 99 شفاء اللي فيه، يعني 99 شفاء راه ماشي ساهله، يعني راه الذات كلها كتستافد منه. الله يرحم الوالدين، وبارطاجيو ولا عندكم شي ناس اخرين بارطاجيو معاهم يشوفوا هذا الفيديو، راه ضروري خصهم يشوفوا الناس هذا الفيديو هذا. والله يرحم الوالدين اللي ما مشاركش يشارك معنا باش يوصلوا الجديد ان شاء الله، وراه كاين جديد وكاين ما يتشاف ان شاء الله. والسلام عليكم. وحاربوا البرد الخوت، حاربوا البرد، راه مسائل بسيطه، راه كلشي عندكم في الدار، راه ما غادي توحلوا حتى شي حاجه. الشانوج راه موجود في اي دار، الشيح موجود في اي دار. جرب معايا واشرب مع راسك وجرب وحكم، انت اللي غادي تحكم. والسلام عليكم الخوت، والله يجيب الشفاء لكل من هو مسلم. هادشي اللي كنطلبو حنا، راه قالك دير السبب والكمال على الله، هو راه ضروري دير السبب. الشفاء راه من عند الله سبحانه، ولكن حنا خصنا نديرو السبب. والسلام عليكم، والله يجيب الشفاء لجميع المسلمين. هذا هو اللي كنطلبو وكنتمناو. السلام عليكم. وما تنساوش المشاركة الخوت، اللي ما مشاركش يشارك معنا باش يوصلوا الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم، الله يرحم الوالدين.